يلي ما معه مصاري شو يساوي ليصير معه مصاري؟ صرعتنا ها، كلنا ما معنا مصاري، ده قدرك ونصيبك. والله أنا معكم قلبا وقالبا، ما معنا مصاري. في عندي شوية بزر، شو رأيكم نجيبه ونتسلى؟ أي بزر؟ بدنا مصاري، بدنا حل فوري، عملية سطو محترمة لبنك أو حدا معه مصاري، بتعيش ملك. بدك ابني يصير تبع سجن ويحط تاتو على إيده يا باطل وعليها دويرة؟ لا والله ما حزرت، لا أنا ما بشتغل حرامي، بشتغل أي شيء إلا حرامي. يا طبل، في ناس معها مصاري زيادة زيادة، فهمت علي؟ وإذا معها مصاري زيادة زيادة شو يعني؟ يعني يلي معه زيادة زيادة لازم يعطي للي ما معه، فهمت؟ ترى أبوك في عنده حكمة بالموضوع، خليك منتبه يا طبل. أنا منتبه، بس معلش بدي شرح أبسط من هيك. طيب رح بسط لك إياها. إذا في حدا معه 100 مليون وأخذنا منه 50,000 رح يحس بشي؟ فهمت؟ طبعا رح يحس، هي مصاري مو جرايد. الله يجيبك يا طولة البال. طيب رح بسط لك إياها أكثر من هيك. إذا في قدامك صحن فول بزيت الزيتون عصرة أولى على البارد وأخذت حبة فول واحدة من الصحن، رح تحس بشي؟ طبعا راح حس. اذا النملة اكلت من صحني بحس عليها. ترى ابنك بعد حبات الرز، بدك يا ما يحس على صحن الفول؟ لكن اذا بتشتكي انه ما معك مصاري رح امعسك معس مثل صحن الفول بزيت الزيتون عصرة اولى على البارد، فهمت؟ خليني ساوي لكم صحن فول ونفطر، بعدين اشرح له لابنك، بيقول لك الفول انه كويس للمخ. كويس للمخ؟ والله انتو عيلة اخر اصدار.